سلام. ها يا دروك زعما ولا شاف دروك انت تضربني بكراعك، دروك انت تضربني مع السكريه. وخر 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 وخر، ها وخر وخر، عندك راه شوف وخر، والله ما نبلصك، راك غلط. لا ما تزيرش parce que شوف هادي ماشي مدابزه، ما عندك ما تبصي. وخر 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 وخر. بسم الله بسم الله، تبردي ما تضحكيش. طيب وخر، قلت لك لا ما تضربش، لا ما تضربش، راهم مشاهدين والله، راهم مشاهدين. وخر اي اي، لا لا هذا غش، هذا لا لا ماشي كيما هكا. اي لا هكا راك غابتني. وخر وخر، مال هادي قايله، ها القايله. كي راكم؟ صاي وصلنا ال message. اي صح، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وعلى خير وصحتكم تكون لاباس. انا توحشتكم وجاوني صالح البلاد. نياق. سيدي ما زدتو فيها، حنا نلعبوا هكا عمري. تبغي نقلب لك الكاميرا نلعب معاه، نقلب لك الكاميرا عمري. ما خصكش genre تكون constipée في الحياة الزوجية تاعك، sinon ما درنا والو. ها عمري، ها شوفوا واش جاني، راح نحلها معاكم. هاي علاش؟ Non c'est pour maîtresse, c'est pas pour toi. هادي شرات لها بعد ما يدور عليها. T'as acheté des gâteaux؟ Pour la maîtresse. T'as acheté des gâteaux؟ بيتقلع. عندك الغلبة كي دايرة. شفتو حنا نشرو ال cadeau نعاودو ندورو ناكلوهم. هذاك ما تعطيش ال maîtresse؟ ها؟ هما les gâteaux شريت لك les gâteaux. روحي شوفي في روحي شوفي في ال sac، عطيها كاطو. انا اصلا راني جيعانه. حنبوك قاده هاتشو، خذي محل هاتشو. قالت لك هذا c'est pour les enfants، ما لا ما كلاتش نتوما هما les enfants. شنو نعطيك؟ خذوا من بعد حله. كي راكم؟ مانيش، ان شاء الله تكونوا بخير. ريم دهشتي، علاه ندهش؟ قارعوا يجيب لي الخدمة ونحلو نبدو نعبروا. تهبلي يا عمر، ربي يخليكم. اسامة البنات tout d'abord راح نعرفكم على Cool DZ Montbéliard. راني déjà هضرت عليها في الصفحة تاعي. تبغي تكوموندي صوالح البلاد، الناس اللي ما عندهم صوالح البلاد، مانيش نهضر على شكون، على اللي يسكنوا وحدهم صوالح البلاد، راني نهضر على اللي كيما كيفاي. وكاين اللي ما تبغيش تخرج برا، وكاين بزاف دايوغ. واحد مسكين sur انستغرام وفرح قال لي يا ريم راني في 5 سنين ما درتش حاجة تاع البلاد في فمي. فرح بغا يطير نهار اللي حطيتها في الانستغرام. دايوغ دوك نحطها ثاني في الانستغرام. ça fait un très bon moment ملي حطيتها، كنت بالكرش بانس، واقي كانت شحال 4 شهور ولا. المهم البنات هادي Cool DZ Montbéliard في الصفحة تاعها على الانستغرام ام دعاء، دوك نحطها لكم. تشري عليها صوالح تاع البلاد، يعني اي عفسه راكي باغيتها تشريها عليها تاع البلاد، ودير لك التوصيل في point relais. و les prix هما نفسهم، ولكن les prix تاع la livraison على حسب le poids. يعني انا دوك تسقسيني تقولي لي ريم شحال ال colis تاعك، ما نقدرش نقول لك. يمكن نفس الكرتون ويكون خفيف تاعك، يمكن نفس الكرتون ويكون ثقيل على تاعي، فهمتي؟ ها هي من عند Cool DZ Montbéliard. دخلي الجزائر في دارك يا سيداتي. ها DZ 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 voilà DZ DZ. شنو قلت انا؟ DZ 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 قلتي DZ باه D و Z DZ. المهم ال D و Z. DZ. دوك تبا يتعلمني انا. DZ. هاد déjà normalement صيد هاد الدبانه بزاف. DZ. DZ، قلت DZ. كاع ماشي غاية هادو اللي يلعبوها يعرفوا الفرنسي جاوني. المهم هادو الصوالح تلقاوهم عند كل DZ مونبليار. الحاضر يعلم الغايب، ما تخلوش كرسيه يروح. ما بغاش يرجع، خلي جده يروح. راح نحلو في رحبة الجزائر سيدتي في بيتك، انها الجزائر انستي بيتك. بيتك. انا نهضر معاها هي. بيتك. دوك انت ولي تعرف اللغة. بيتك. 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 راح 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 راح، مانيش معاك انا. هي خليني بحمي انا. هات شو هذاك canette، جبت canette باين نشرب انا عطشان. لا فرنسي لا عربي. قال لي لا فرنسي لا عربية. سيداتي، أشهد أن امرأة أتقنت اللعبة إلا أنت، إلا أنت. كويس جيت؟ راكو واجدين؟ راكو واجدين؟ المهم راح نبداو. هذا المكون الاول، تجي وحده مدوده تقول لي كلمة نصفق لك اليوم. شوفوا باش نفحفح داري المدوده بامير. شوفي سيداتي، امير راك شايع المدود، راك شايع. شوفي اختي تقولي لي هنا منتوج فرنسا شباب، تقولي لي عفسه خرجي ما تقعديش عندي. انا نبغي المنتوج الجزائر، نهار اللي نجي كاع كريزيل نديه معايا، كاع الكريزيل تاع الجزائر نديه. نموت على ريحه الكريزيل تاع البلاد، نموت على ريحه الكريزيل تاع البلاد، نموت على صوالح البلاد. ولدي راه يشوف فيا، يا ويلا هادي ماما مهبوله. طالعوا كي نحلها حوجي وباغي نشمشم، باغي نشمشم. تجيني وحده وتقول لي ريه نيشتري بخابخ شباب عليه، نيم اجاكس شباب عليه. روحي جكس لك الايام. صوالح الجزائر هما المخيرين مدام. شوفي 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 اللي مشى عندها امير اليوم نسيقوا فيه رحبه. شوفي يا مدام، شوفي اني خايفة غير نثقبها بالاخر، نخاف ها ونوخض روحي. شوفي شوفي اختي شو عندي في داري. هذا واحد البيدو تاع السياق دروك، تعرفي واحد الريحة يا مدام، واحد الريحة في دارك مع اميره مدام. المهم ها هو امير قعد هنا ما تقبعش، طالعوا مازال ما كملناش. وانا نموت على les produits تاع النقا، وانا على وانا على واي تبرادي انا واش عندهم غير صوالح النقا. عاودي انا عاودي انا عاودي انا وشحال صوالح عاوديها فينا. كريزي تاع الخارج ماشي مليح كي تحية تاعنا وافه. انا كي نهود نجيب تاع الكريزي الكحل حاشاكم تاع الطواليت، نموت عليه. نروح نشري عند جارنا ما نعرف لي داير طابله حدا ال lycée ولا يا مولا لا، نروح نجيب الكريزي هذاك القهوي، هذاك القهوي هذوك ريحه الشاب ثاني. يا ما يا ما يا ما يا ما سكت الجزائر. حنا شحال عندنا صراحة شابين، عندنا كريزي شباب، عندنا فرماجنا ما فيش البنه شباب، عندنا كلشي شباب. ها حوجي حنا اصلا ماشي شابين بصح شابين، حنا كاع شابين، لساناتنا شابين، حوجي انا شابين، شيشاتنا شابين، كريزي شباب. والله ماني نقصح عليكم بصح عندي كريزي تاع البلاد. تحياتي، تجيك دارك حبيبتي، تحية من تونس. طالعوا مازال ما كملناش، مازال مازال. محمصة ماما، عندي محمصة والله ماني نقصح عليكم والله. راكو ما راكو غابليني هكا، ما خصش تشوفوا غاية، خصني نديكم بعيد، خصني نديكم بعيد، صبروا نعلقكم ونديكم بعيد باش تشوفوا غاية المنتوج تاع الجزائر، بالك خاضيكم العمى ما تشوفوش ولا. قارعوا قعدوا هكا، نحطكم هكا هدايا لهيه تشوفوا غاية هكا، تقبع لكم هكا، تقبعوا هكا ما تشوفوش دوارتي هكا. كتشوفوا الطابله ولا لا؟ كتبوا لي، ديروا لي ال j'aime الا كتشوفوا الطابله المحمصه ما كنتش تشوفوا. ها اصبري هاك هاك باش تشوفي غاية سيداتي. ها روحي الدبانه كشفتنا كشفتنا. هذه بنتي شافت cadeau la maîtresse وقدرت لها عليه كلاته. ما تشوفوش منا. ها كي ندير كي ندير ودي ماما ماما يا توحشتها. نتوما تعرفوا ريم شا تبغي، متتبعين ريم ال اس شا تبغي ريم، علاش توحمت ريم، فاش تبغي تغمس القهوة والحليب في البيمو والطونغو يا مدام. الله غالب انا هذا الحب، هذا حبي وعشقي، وهذا طفولتي بالحليب، هذا طفولة يا مدام. نهاري نهود كرتون من 4 كراطين من باينة هذه، حد ما قال حي غادي تتشقفوا قاعد يا قاده قاسم عليا. تحية من بجاية، راني جاية عمري البجايه، راني جاية. حي رحتو، راني جاية للبجايه. بشك راني جاية للبجايه، راني جاية لجيجل، عندي خدمة معسكر bien sûr. فيا ربي ما طيحوش. voilà يا مدام. يا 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 انا خاف غير يعينوني اختي، نخاف قريت غير بصحتك سلمك عمري، ما نمشيوش غاية من بعيد والله. ماشي كاين كلمات تشوفوهم في الاخر كاع ما نشوفهمش، الله غالب. خموس على منتوج بلادي، خموس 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 خموس. ربي يحفظكم. شوف حتى تصويرته كي شابه، شوف داير هاكا داك الزين هذاك اللي يتوه ما توخش. قارعوا قارعوا. نوريكم ولا لا؟ تيرك نوريكم نوريكم تيرك. وكاتيكا يا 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 نموت على الكاراتيكا في الحمام. تخطي لها في ساندويتش هاك تاع خبز وديري كاراتيكا كيما اليوم نديروها للعشاء. هذا اليوم نديرو كاراتيكا، روح جيب لنا وحده حمود ديروها للعشاء اليوم. ديك نهار كاراتيكا زدت فيها البيض جات كاع ماشي شابه، اليوم فكروني ندير فيها البيض. كاراتيكا هذا مصروفي تاع الجزائر، حطيت كرتون وامير. كان كرتون من عند امير. طالع بحال داير كلشي في البوتسات. نوريكم على ما تديرش بوسات زرقي تاع البلاد. كسكس ماما محمصة ماما. انتي ما شتيش اللوبيا تاع ماما، اللوبيا ماشي ماما تاع ماركة، اللوبيا اللي ديرها ماما، هادو كاع صنعتهم ماما. كي شوفي تاع مامايا. شوفي اختي قاعدة اليوم كاراتيكا. هايا نضربو كاراتيكا. هاي الراعي الرسمي. هذا تاني كسكس، هذاك اللي يجي marron تاني شباب l'estomac، الا فيك l'estomac والمصراني عاني. و la famille في الكرش والصوالح ضربي. هذا قانون، هذا شباب، هادو كاع تاع ماما هادو. هذا الزين، هذا تعرفي يهبل هذا، غير ضربيه وما تخافيش. تقول مش تشوفه، مش تشوف. هادو اختي منتوج الجزائر، ما تقوليش باللي راه مغلي عليك تبون ال billet. اختي غير في فرنسا وعندك كل شيء. الوالدين ما كانش في الحق، والله غير الوالدين ما كانش. كون جاو يترسلوا كون قلت لها ديرهم لي في الخرطة وما ترسلهم. المهم راه كاين كل خير عندنا هنا، صوالح البلاد كل شيء كاين هنا. حنا les immigrés الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، عندنا منتوج بلادنا. حنا كبرنا في البلاد، حنا بليدار كما قالت لي وحده، حنا كبرنا في البلاد ونبغوا صوالح البلاد، مشتاقين صوالح البلاد. طالع مازال ما كملناش مدام. قارعي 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 قارعي. نخبرك اختي راه جاي العيد الكبير، والعيد الكبير شا لازمه في الطابله؟ لازمه قويطه حطيهم في الطابله، لازمه كاطو مدام حطيه فوق الطابله. شاكي حاسبه حاسبه هي العيد الكبير تحطي غير المشوي فوق الطابله؟ لا يا حبيبتي، ذوقي شوية طابله وشوية كاطو وديري غير فتاته، غير فتاته بالفعل، باش ان شاء الله يكون عيد سعيد لينا وعليكم ان شاء الله يا ربي. شوفوا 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 الدريجات تاع عيد سعيد، شوفوا دراجي مكتوب فيها عيد سعيد. راكم تشوفوا هادو ما ناكلهمش، كنت تشوفهم سيري تديهم. وهذا شتاهو، هذا طابع، هذا الطابع تاع عيد مبارك سعيد. تعرفوا كانت السلعة وصيتها من وينتا، كي غير نشوف حاجة تعجبني نسالها. شوفوا Qu'est-ce que c'est maman؟ الطابع عيد مبارك دايرين الهلال. Ça c'est pour décorer maman, ça se mange pas ça, c'est de la déco. صح لازم تقلي، فهمتك، sinon يضربوه لك دروك ما كان لا عيد لا والو. طابع هذا في عيد سعيد مبارك وفيه الهلال. voilà سيداتي انساتي ساداتي، حنا نبغوا هكا الزواق، فهمتوا؟ فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ هذه وحده قالت لي شي كولتها شابه ديري بها الكاطورين. كاين هذه تاع التشينا، هذه شوكولا بيضاء، هذه تاع ال citron، وهذه تاع ال pistache، سموها la saveur collection. voilà هذه قالت لي شابه، وحده قالت لي شابه للكاطويات تجي تهبل. هذه على بالي jamais جربتها انا، غير قولوا لي ندير ابخي ماهوش نفس الذوق. يا اختي ها حموين عليك. وتشوفوا كي يجوا صوالح emballés، يعني ما تخافيش عليهم. شوفوا سيداتي هذا المرجان. voilà voilà لا كي بايت السمني اختي، الا كي بايت السمني ديال المرجان. الحب ولا ماني نشوف فيكم، مانيش نشوف شكون تكدبوا. حنا النساء نموتوا على صوالح تاع الكوزينة، نبغوا صوالح تاع الزواق، نبغوا صوالح تاع الطياب. حنا كيما هاك، انا كي نشوف صوالح البلاد نطيح عيني في ماروخه ولا نفرح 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 نفرح، نبغي نطير، نبغي صوالح تاع البلاد. هادو كاع من عند كول دازاد مونبليار. هادي دير لك التوصيل حتى وين تسكني، partout في اوروبا وين تسكني ترسل لك. و les frais d'envoi على حساب le poids، ما نقدرش نقول لك les frais d'envoi شحال. يمكن انت تدي غير صوالح تاع الكاطو كيما كان نلقى لك moins cher، فهمتي؟ يمكن تدي صوالح ثقال على التاوعي تلقاو لك plus cher que moi، فهمتي عزيزتي؟ يعني كل واحد والتام عندها plein trucs. جاي العيد الكبير، الزواقات يا تواق، شتي التواق؟ راه جاي العيد الكبير، تبغي الزواقات الكاطويات، ما هودتيش للبلاد، ما لقيتيش شكون يجيب لك السيدات، ما عليك تدخليها عند كل دازاد مونبليار. Tu passes ta commande، خلصي soit PayPal soit virement soit كيما تبغي نتيا. انا نتعامل معاها بال PayPal. شوالا شوفوا كي يجوا emballés. هضروا كنت ما تبكيش، انا كندير ال live نوض ولا كيف هكذا. انا نموت على الزواقه تاع الكاطو شي، انا عشت الزواقه تاع الكاطو. شوف وريدات، شوفوا كي شابين، وريدات كي شابين، ما تعرفي لا كتشوفوا. فيهم من داخل كي الحبة هكا تاع مش عارفه هي مدورة هكا بالذهبي شابه. Ça, qu'est-ce que c'est؟ La déco. شوفوا تشوفوا كلشي emballé، كلشي يجيكم كيما هكا. سيداتي انساتي ساداتي، نقدم لكم شي خريميتي. هذه اللي بها تشيز كيك، تشيز كيك. شوالا ديري après-midi ماشي ليك غير باش déballer، هي حاجة شابه parce que ما يتفزولش صوالحك. بصح تاعي مع السخانه خصك تشري la clim. Caramel، caramel liquide، ديري بيه تشيز كيك، ديري بيه des gâteaux، ديري بيه اللي تبغي، تلمي بيه اللي تبغي. السيدة السيد انشاتي سادات. Liquide Caprice، madame. Caprice، Caprice، Caprice. Allez، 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 Caprice. شوفوا كي غاية، شوفوا كي غاية الطوابع تاع الكاطو يا مدام. شوفي سيداتي، شوفي هادو كاع عند Cool DZ Montbéliard. كلشي يجيك تاع الدار، كلشي يجيك تاع الدار. وهادو ثاني les moules تاع الكاطو، يعني عندي كيفهم وزدت ديت كيفهم باش ما نغبنش في الكاطو، ندير كلشي ضربه واحدة. وتشوفوا عندها كلشي البنات. هادو ثاني عندي كيفهم، الا شفتو درنا الكاطو في رحبه ولا ما كفاونيش، alors زدت كيفهم. Voilà شوفوا هادو هما قاده. ها ولدك كيفاه دايرو. بالك الصراحة Voilà، voilà، voilà. الحمان، الحمان، الحمان. قلت لك تباسي la commande، تخلصي في دارك وال colis يجيك حتى لدارك، point relais، ماشي دارك، point relais. وتدي صوالحك وتفرحي بالعيد مع وليداتك ان شاء الله. اي عفسه بغيتيها تلقايها عندها، دخلي عندها في الصفحة تاعها Cool DZ Montbéliard، راح تلقاي كاع راكي باغية. ديري des captures photo على راكي باغيته، تكونتاكتيها وتتواصل معاك ودير لك كلشي، تحسب لك le total وتقول لك le poids شحال وتقول لك سعر التوصيل شحال. المهم راه كلشي كاين في الخارج الحمد لله يا ربي، ماناش مشتاقين صوالح البلاد ولا، الحمد لله يا ربي. منتوج تاعنا وين يروح كيقولوا يرعرع كيقولوا. المهم فهمتوني لا ما تفهموني. المنتوج تاع الجزائر راهو partout وشرف لينا. انا toujours كي نشوف منتوج تاع بلادي نفرح. علاه نفرضوا رواحنا بالسيف عليهم، حبه من حبه وكاريه من كاره. صوالح بلادي في الخارج. جوا يجي ميغري جاو تداو، نجوش ولا الدو، حنا غير هنا ويجيبوا لنا. ها منتوج تاع بلادي، ها البيمو والصوالح وتغمسي وكاع الصوالح سيداتي. انا نموت على الصوالح تاع البلاد. حمد لله هذا الكاطو كبر كبير. هذا واحد الكاطو في بورصة يجي في sachet هكا، يجي اشكال. كنديرها هنا ماما بالحليب ملي كنا صغار. اختي يا اختي يا اختي يا اختي، يا اختي. هذا راح ندير به تحلية البنات. نموت على ال goût تاع البيمو، البيمو نديرو به تحلية ان شاء الله. المهم انا نموت عليكم. راح نكوبي ال live، ندير story في الانستغرام ونعاود لكم live واحد اخر باش كنشري قش واحد اخر هذا وندخل. ما درتلكمش ال live parce que ال portable كان déchargé. نعاودو نرجعو شوية هكا la famille. حبكم.